مرحبا يا أصدقاء، اليوم سوف نتعلم حرف الثاء. هل أنتم مستعدون؟ هيا بنا لنتعلم الآن الكلمات التي تبدأ بحرف الثاء. ثاء ثعلب، ثاء ثياب، ثاء ثلج، ثاء ثعبان. والآن هيا نتعلم كيف تكتب حرف الثاء بالحركات. ث، ثو، ثي، ثن، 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 ثا، ثو، ثي. وهكذا نكون قد تعلمنا حرف الثاء. بإمكانكم مشاهدة هذا الفيديو مرة أخرى لكي تحفظوا حرف الثاء أكثر وأكثر. أراكم في فيديو آخر. إلى اللقاء.